مش قد البندوره اليوم ابو ديبو؟ عالشوراق. اوف، وليش هيك غليانه؟ ياما من يوم يومها حقها عالشوراق البندوره. اللهم اني صائم. طب شد الكوسه؟ ب15. الشي؟ ب10 ياما، والله ب10. حجي عندك خضرة؟ لا يا لك، ايش شايفتيني عم ببيع صابون ولا بيلون ولا زعتر؟ البقدونسات تازة؟ ايه قطف اليوم. ليه صفر ودبلانات؟ ياما كل الخضرة بعد الظهر بتصير دبلانة وصفرة. شقد البنجان اليوم؟ بعالشوراق. إيه لسه امبارحة كان بورقتين. ديه بحياته بعمره من يوم الله ما خلقه لهلا ما اجى بنجان مثل هاد بورقتين. ايه هات هات كيس نقي لي شوية بطاطا. شو؟ عبي لي شوية بطاطا. لك بطاطا ولا بنجان؟ إيه لا والله شايفت لك رح اخذ كوسة احسن. ولي علينا. هات اكبر. لك خيتو هذا بسع. الله يعيني عليك، هاتو يا بطخه يا بتكسر مخه. اللهم جيبك على بنا بدك تاخذي كوسة. ايه مالك شايفهم شلون مجعبرات كل وحده شكل؟ استغفر الله العظيم على هذا النهار، اللهم جيبك يا طولة البال، اللهم اني صائم. وش بك عم تتجقم تجقيم؟ يا ما يا ما ايش قصتك؟ قد ايش قصتك؟ ايش قصتك؟ اول شيء سالتيني على البقدونسات، بعدين على البنجان، بعدين هات لي مني كيس لنقي بطاطا، صرتي طقي كوسة، رح هلا تاخذي فاصوليا، رح تجننيني انت، رح تجننيني، رح انا من غير شيء عقلي جوزتين بخرج، ولا حدا بيعتك لعندي مشان تقهريني تقصفي لي عمري، اه يا ما. وليش معصب ولا بدك ايانا نشتري على ابو عماها يعني؟ لك طول بالك خاي ابو ديبو، طول بالك الدنيا رمضان. خي انا خيتا بطلت هاي المصلحة، انا خلص بدي اسكر هذا الكار، بطلته منيح هيك؟ زيح هيك، تعي خيتو ام حاتم نروح على غير محل نشتري منه، فوق ما عم ندفعه كمان. روحي يا روحي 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 روحي، يا اصلا بدك معلقة ديناصور ليتحمل هالغلاظة.